حساس الكاميرا بيشتغل ازاي؟ وليه في بعض العربيات لما بتفصله العربيه بتشتغل من غير اي مشاكل، بتحس بفروقات بسيطه بس لما تفصله؟ حساس الكاميرا بيكون راكب على عمود الكاميرا اللي في الماتور من فوق. من تحت في المكنه في عمود الكرنك راكب عليه حساس الكرنك، ومن فوق في عمود الكاميرا راكب عليه حساس الكاميرا. وحساس الكاميرا فكره تشغيله زيها زي حساس الكرنك بالظبط. حساس الكرنك بيكون قدامه ترس ناقص سنين. حساس الكاميرا برضو بيكون في مكان مخصص ليه في الكاميرا بيعدي من قدامه فيدي نبض للكنترول. سواء ترس ناقص سن او بيضاوي او ايا كان، كل عربيه بيبقى لها وضع معين لحساس الكاميرا. وعن طريق النبضات اللي هو بيديها للكنترول، الكنترول بيعرف بالظبط اي بيستم اللي عليه الدور في السحب عشان يديله بنزين. ومن غير حساس الكاميرا العربيه هتشتغل والموتور هيلف، بس الحرق هيبقى نص ونص لان الموتور مش عارف اي اسطوانه اللي عليها السحب بالظبط. هيكون اعتماده الكلي على حساس الكرنك. ده غير ان حساس الكاميرا في بعض العربيات الكنترول بيستخدمه عشان يعرف امتى هيطلع الشراره بالظبط. يعني من الاخر الكنترول بيعتمد الاعتماد الكلي على حساس الكرنك، لكن حساس الكاميرا ده مجرد مرجع عشان يتاكد منه الشراره هتطلع امتى بالظبط والحقن هيطلع امتى بالظبط، فالعربيه تطلع معاك احلى كفاءه. لكن لو فصلت حساس الكاميرا العربيه برضه هتشتغل وهيكون اعتمادها الكلي على حساس الكرنك وباقي الحساسات. لكن حساس الكاميرا بيدي الكنترول اكتر دقه لوقت الشراره وتوقيت الحقن بتاع العربيه. لو فصلته العربيه ممكن تبرجل منك او تستهلك بنزين زياده شويه او السلنسيه ما يبقاش مظبوط، يعني في شويه خربطه هتحصل في الموتور. ومن اعراض تلف حساس الكاميرا العربيه تتاخر في الدواره خصوصا وهي سخنه، تقطيع ونتشه لان الحقن والشراره مش مظبوطين. العربيه ممكن تبطل فجاه لان الكنترول مش عارف ترتيب الحرق بالظبط. من الاخر زي ما قلت لك حساس الكاميرا مجرد مرشد لحساس الكرنك، يعني بياكد المعلومه اللي حساس الكرنك بيديها. من غير حساس الكرنك العربيه مش هتشتغل خالص، لكن من غير حساس الكاميرا العربيه ممكن تشتغل بس هتلاقي فيها شويه برجله ومشاكل. وما تنساش تعمل لي لايك ومتابعه.